عنهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس. وقهم من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم قهم من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم قهم من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين آمين برحمتك يا رب.